لله تعالى 4 تكبيرات، صلاة الجنازات، فرض الكفايات، الثناء لله تعالى، والصلاة على النبي، ودعاء لهذه الميت. أنا إمام لمن حضر، ومن يحضر متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيره. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيا الإسلام، ومن توفيته منا فتوفى على الإيمان. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.